بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. مساء الخير، مساء السعادة، مساء الحب، وحشتوني. يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة. أتمنى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصلكوا كل جديد بإذن الله. في بداية حلقتنا بنقول الحلم بشرى أو إنذار. ربنا يبشرنا بالخير جميعا يا رب. من فضلك أخي الكريم، من فضلك أختي الكريم، أتمنى منكم كتابة أحلامكم بكل دقة وبكل وضوح عشان توصلني المعلومة صح وأرد عليكم بكل دقة وبكل صراحة. يلا بينا ندخل في الموضوع. هنكمل حلقتنا النهاردة عن البحر. وجعلنا من الماء كل شيء حي. صدق الله العظيم. هنتكلم النهاردة عن شاطئ البحر. معظمنا بيحلم بيه. هو على العامة مبشر بالخير. البحر في المنام يعني رجل كبير الهيبة والمنصب، وأحيانا بيكون الوالد أو الأم أو الرئيس في العمل. طيب البحر لما يكون موجه هادئ، بشرى لك أيها الرائي بمعرفة شخص كبير هتربط بينكم منفعة ومصالح بالخير بإذن الله. طيب إذا شاف الرائي إنه بيسبح في البحر ولكن بمهارة، يعني بشطارة وبمهارة، وعارف هو بيعمل إيه تحديدا، دي بشرة خير لك أيها الرائي بتكليفك بأمر ما والسعي وراء رزقك وتكليفك بالأمر ده، وإن شاء الله هتعمله وهتكون جيد فيه. طيب إذا شفت إن أنا بعوم في البحر بكل دقة وبكل سعادة، ده طبعا على قدر مهارتك، ده طبعا عومك في البحر، ده طبعا فوز بمهنتك بإذن الله. يعني إذا كنت مثلا طالب إن شاء الله نجاح وتوفيق، وإذا كان تاجر ربح في تجارته، وإذا كان فلاح بركة في ثماره. طيب الخاطب زواج سعيد بإذن الله. طيب رؤية شاطئ البحر للرجل، بالنسبة للرجل ده معناه تغيير في حياته للأفضل إن شاء الله، وحصوله على فرصة عمل جديدة. طيب إذا كانت الأمواج عالية ومرتفعة يعني تخوف، ده معناه مشاكل وصعوبات في حياته. طيب إذا شاف الشاطئ من بعيد إن هو هايج أو الموج عالي، ده معناه سفر له، ولكن للأسف سفر غير موفق، والعكس صحيح. طيب إذا شافت المرأة الأمواج العالية الهائجة، ده للأسف إنذار لك أختي الكريمة بمشاكل وخلافات تؤدي إلى الطلاق. ربنا يسترها. طيب الاستحمام بماء البحر على الشاطئ، ده معناه أخبار سعيدة للرائي إن شاء الله. طيب وللمرأة الحامل رؤية الشاطئ والاستحمام عليه، ابشري يا أختي الكريم بمولود، ولادة سهلة ومبشرة وسلامة طفلك بإذن الله. طب ما ننساش البنوتة الجميل لما تشوف شاطئ البحر والمية الرايقة، ابشري أختي الكريمة بالزواج إن شاء الله. طيب إذا شافت بقى البنت الشاطئ موج عالي، احذري أختي الكريمة. من إيه يا ترى؟ من شخص غير مناسب للأسف الشديد. طيب إذا كانت الموج هادي وجميل، معنى كده إن زواج موفق وشخص مناسب لك بإذن الله. طيب شرب الرائي من النهر، ده للأسف فتنة، يعني قال وقيل، صرصرة في الكلام. طيب إذا شاف الرائي البحر عادي، يعني موجه عادي نايم،
أو بلا موج، ده للأسف بطالة للرائي، يعني الرائي عاطل بلا عمل. وأحيانا يرى الرائي إن ثيابه مبللة بالماء، ده معناه والعياذ بالله ربنا يعافينا حبس الرائي أو فشل في تحقيق هدفه. طيب شرب الماء بعد عطش وظمأ، يعني شرب لدرجة إن الماء رواه. بشرى لك أيها الرائي بالثروة والغنى بعد الفقر. طيب شرب الماء البارد في المنام، يعني رزق من الله بمال حلال، اللهم ارزقنا المال الحلال. طيب استحمام الرائي بماء البحر الصافي، هقول بشرى لك أيها الرائي فرج الله همك وقضى دينك وأطلق سراحك وأسعد حياتك بإذن الله. أتمنى منكم الدعاء لأمي وأبي بالرحمة والمغفرة وجميع أموات المسلمين، إن ربنا ينور قبرهم ويجعل مأواهم الجنة يا رب العالمين. اللهم ارحم والدي كما ربياني صغير. صدق الله العظيم. ولسه مكملين ولنا لقاء. أتمنى منكم بإذن الله الاشتراك في القناة أو الدعاء لأبي وأمي، وفي انتظار أسئلتكم واستفساراتكم على قناتي وعلى قناتكم. في نهاية حلقتنا بنقول الله أعلى وأعلى. بحبكم في الله.